في ليلة مثيرة كلاسيكو القارة الإفريقية، الترجي يشد الأهلي رايح جاي ب3-2 في ملعب القاهرة في درس ماهوش باش ينساه. المباراة هذه كانت أشبه بالحرب الإعلامية، وين أسبوع كامل شفنا موجة من البكاء في اليوتيوب المصري وأغلب القنوات الرياضية المصرية. وحتى إدارة الأهلي بعثت زوز شكاوي للكاف، واحد للاحتجاج على التحكيم والآخر للاحتجاج على تنظيم الترجي للمباراة. كل الاحتجاجات هذه كانت الضغط على الكاف باش ما يتمش معاقبة ياسر إبراهيم، وباش أيضا يرجعوا اللعبة بالجمهور. الترجي يعطي درس في الرجلة للناس هذم ويثبت أنه الأجدر بالعبور. الأمور ما فاتش لنا، شفنا أيضا مناوشات بين التراس الترجي والتراس الجيش الملكي اللي توقفوا على إثرها أكثر من 5 توانسة. المباراة هذه في الشامبيونز ليج أصبحت عندها إثارة كبيرة في السنوات الأخيرة. زيدهم على ذلك الظروف اللي كان فيهم اللقاء، تروب اللي كان مهدد بالإقالة بعد النتائج السلبية الأخيرة، بينما بوميل كان يسعى للتأكيد على تفوقه على الأهلي في الذهاب. الحقيقة شفنا مباراة كبيرة من الفريقين، شفنا فيها السيناريوهات الكل وتشويق كبير وريمونتادا من الترجي الرياضي التونسي. في الفيديو هذا باش نحكيو على كل الجوانب التكتيكية، التحليل الفني، الأهداف، كواليس المباراة والأخطاء التكتيكية متاع زوز مدربين. ما تنساش باش تعمل لايك وتشترك في القناة. انديامو المباراة نجموا قسموها لزوز أشواط. الأهلي بدأ قوة في الشوط الأول، سيطر على كل الكرات وبدأ بخطة 4-3-3. التغيير الوحيد كان بن شرقي رأس حربة، وزيزو أصبح يلعب على اليسار في تشكيلة الأهلي. أما التغييرات في تشكيلة الترجي، كوسيلة متقايق الأولى هو وكوناتي وكايتا في الدفاع. باش نشوفوا من بعد شنية كان تأثير التغييرات هذه في تشكيلة الترجي. نمشيو للشوط الأول، الأهلي كان سدد 11 تسديدة، منهم 7 كانت مؤطرة ونتارجت، وهذا خلينا نشوفوا تألق غير عادي البشير بن سعيد اللي كان حاضر في الكرات الكل وكان سد منيع أمام ملاعبية الأهلي. أما بالنسبة للترجي كان الاعتماد على الكرات الطويلة نحو الهجوم اللي ما جابتش خطر كبير على دفاع الأهلي. الترجي كان يلعب بال4-1-4-1 وكان مركز الضغط على متوسط الميدان الأهلي مروان عطية، لكن الأهلي كان متمركز جيد على المستوى الهجومي، وإن كانوا زوز أظهرة متمركزين بالعرض، زوز أجنحة زيزو وتريزيجي يدخلوا الأنصاف المساحات. ولنا نفهموا خطة الأهلي اللي كانت في الاعتماد على التحركات، اليون ديانج على اليمين وبالعمري على اليسار. المحاولات هذم باش تجيب نتيجة في الدقيقة العاشرة. نشوفوا بهتة من دفاع الترجي، صعود هاني كالعادة على الجهة اليمين، زيزو أيضا متمركز على خط التماس، وهذا خلى بن حميدة مش عارف شنية يعمل. هل يختار انه يضغط على زيزو ويخلي المساحة وراه، او يخلي الكرة توصل بكل اريحية لزيزو؟ بينما ديارا كان مكلف انه يراقب ديانج، لكن كان مركز على الكرة اكثر من دوره الدفاعي. ونشوفوا ايضا انتقاء اللي طلب من ديارا انه يكمل مع ديانج، لكن بن حميدة يقع في الفخ ويخلي المساحة اللي استغلها ديانج باش يستلم الكرة وحده. تسديدة قوية اولى يتصدى لها بشير بن سعيد، لكن الكرة تمشي في مكان اختير. تسديدة ثانية يتصدى لها كايتا، لكن ترجع مرة ثانية قدام تريزيجي اللي يحط الكرة في الشبكة، وهدف أول للأهلي اللي قدم الحقيقة الشوط أول خيالي. وكنت حكيت على الأخطاء متاع ديارا على المستوى الدفاعي في مباراة الذهاب. إن شاء الله المدرب يخدم معاه على الحاجة هذه، لأنه أمام سان داونز باش تكون أصعب من مباراة الأهلي. الاهلي واصل الضغط الرهيب في تاع الشوط الاول اللي خلى توغاي يعمل غلطة في ارجاع الكرة الحارس، وكاد يكلف الفريق الهدف الثاني لولا تصدي بن سعيد والتغطية الممتازة اللي عملها حمزة الجلاسي. طريقة ال4-1-4-1 كانت فعالة في بعض الأحيان وساهمت في قطع بعض الكرات من مهاجمي الأهلي. ونشوفوا عكس الهجمة من كايتا اللي عمل الفارق الحقيقة في دفاع الترجي، لكن تضيع الكرة بطريقة غريبة من بوعاليا. أول فرصة للترجي حقيقية كانت عن طريق مجهود فردي من كايتا على الجهة اليمين، اللي توصل له الكرة، اللي يوصل الكرة لبوعاليا، يمرر الاتقاء. تسديدة متاعه كانت سهلة في يد الحارس شوبير.
نشوفوا الصعوبات اللي لقاها دفاع الترجي مع تحركات زيزو اللي كان يهز معاه بن حميدة، بينما ديانج اللي يتحرك بكل حرية خلف المدافعين، مرة على اليمين ومرة على اليسار. لأن دفاع الترجي فهم طريقة اللعب هذه، نشوفوا نفس التمركز يتعاود تحرك زيزو، لكن دفاع الترجي كان متمركز جيدا ومركاج متاعه كان جيد على هجوم الأهلي، وهكا تم الحد من خطورة الجهة اليمين. بالنسبة للجهة اليسار، كوسيلا كان ديما حاضر في الضغط على كايتا وعمل مباراة كبيرة بدنيا، حتى الفرص اللي جت من بعد كانت عن طريق ترانزيشن وقت الترجي يفقد الكرة كيما هذه، وإلا كرة ثانية كيما هذه، وإلا مجهود فردي من تريزيجيه، والكلهم تصدي لهم بن سعيد اللي كان حاضر وفايق للكرات الكل. الترجي بقية الشوط الأول كان يبحث على مجاراة المباراة والخروج من الشوط الأول بأخف الأضرار واستنزاف الأهلي بدنيا، وهذه كان خطة بوميل. الحاجة اللي خلت الأهلي يخسر المباراة حسب رأيي هو تصديات بشير بن سعيد اللي كان حاضر في الكرات الاختيرة الكل، وكان قام الحقيقة ببعض الأخطاء. لكن الحاجة الثانية اللي الأهلي ما استغلش الفترة اللي كان فيها أفضل في المباراة باش يسجل أكثر من هدف، لأنه الناس الكل تعرف أنه الأهلي غير قادر أنه يحافظ على الريتم هذا كامل المباراة، لأنه لما تكون الأفضل يلزم تحسم اللقاء، خاصة مع فريق كما الترجي الرياضي التونسي اللي عنده لاعبين قادرين على المفاجأة في أي وقت في المباراة ويقلب عليك الطاولة، وهذا اللي صار في الشوط الثاني. كل هذا كان من تخطيط الداهية بوميل اللي عرف من أين تأكل الكتف. نمشيو للشوط الثاني، انذار أول من الأهلي في دقيقة 47 وبشير كالعادة حاضر. المدرب لاحظ انه ديارا خارج الخدمة، كوناتي ايضا ماهوش مفهوم اللاعب هذا، تسديدة غير مؤطرة. من بعد جي اول فرصة خطيرة للترجي التونسي في المباراة عن طريق كايتا مرة اخرى اللي يحط الكرة في العمق لدانو اللي يعمل كنترول اورينتي ويسدد في المرمى، لكن شوبير يتصدى. ترجع الكرة بن حميدة وكوناتي اللي يتفرج في العملية كان عليه انه يعمل زوز خطوات ويعطي حلول لبن حميدة، مش يتخبى ورا الحكم. اللاعب هذا يلزم يراجع نفسه في اقرب وقت. الترجي يواصل الضغط في الهجوم وتسديدة ضعيفة من بوعاليا في الدقيقة 57 من عرج المباراة. حسب رايي بوميل دخل ينساس اللي باش يعطي وجه اخر للترجي خاصة هجوميا، ونشوفوا تراجع الاهلي للدفاع امام سيطرة كاملة للترجي. نشوفوا ايضا الضغط الكبير اللي قام به الترجي خلى الاهلي يعمل اغلاط في وسط الميدان، واللي يستغلهم الترجي في عملية ثلاثية: بوعاليا لساس ساس دانو، ودانو ينهي الهجمة في الشبكة بهدف جميل من خارج مناطق الجزاء اللي يرجع الترجي في اللعبة ويفرض ضغط كبير على الأهلي اللي أصبح محتاج زوز أهداف كاملين باش يترشح. الترجي ما اكتفاش بالهدف هذا، ونشوفوا قيمة ينساس في الهجوم وكيفاش يهز الكرة ويعمل تمريرة في طبق في منطقة الجزاء لدياكيتي، لكن الأخير يضيع فرصة سهلة. عملية أخرى ينساس يعمل تمريرة في العمق الاتقاء اللي يجيب ضربة جزاء. الحقيقة ينساس بدل وجه ترجي 360 درجة، أكثر واحد حاليا في الفريق قادر يعمل الفارق خاصة كي يبدأ مركز، ودخوله في التوقيت هذاك كان مدروس من المدرب لأنه كان عارف أنه دفاع الأهلي باش يفقد التركيز مع الوقت وحتى بدنيا باش يكونوا تعبين، وهكا ينساس باش يكون في طريق مفتوح في الهجوم. المدرب أثبت أنه يعرف يتعامل مع المباريات الكبيرة هذم، والتغييرات الكل كانت في محلها، تحكم في المباراة كما حب، وحتى شيء ما جاء صدفة. المباراة توفى ب3-2 وانتصار تاريخي للترجي التونسي، أول مرة في القاهرة في الشامبيونز ليج بنظامها الجديد. كان عجبك الفيديو ما تنساش باش تعمل اشتراك، وكان وصلت لاخر الفيديو خلي كومنتير إذا كنت وافقني إنه ينساس أهم لاعب في الترجي.